السلام عليكم. اليوم غنحاول نشوفو درس جديد اللي هو لو شونجمون دو روبير. لو شونجمون دو روبير هو انه تيكون عندنا واحد جوج ديال لي سيستيم داكس. تيكون عندنا جوج ديال لي روبير اللي عندهم جوج ديال لي زاكس، لا ديريكسيون ديال لي زاكس ديالهم ديفيرون مع لوريجين ديالهم ديفيرون. بالتالي انا كيكون عندي جوج ديال لي سيستيم داكس، وبالتالي ان كل بوين كيكون عندها جوج ديال لي كوردوني. سا ديبون على لو سيستيم داكس اللي درنا فيه لا بروجيكسيون. شنو كيعني لي هذا؟ الا كان عندي جوج ديال لي سيستيم داكس يعني جوج ديال لي روبير، هاد لو بوين ا لومبلاسمون ديالها ما كيتبدلش، ديما تيبقى في هاد البلاصه، ولكن لي كوردوني ديالها تيختلفوا. سا ديبون على لو سيستيم فاش عندي. الا خدمنا بهاد لو روبير، الا درنا الاسقاط ديال هاد لو بوين ا غادي يعطيني واحد اكس بريم ا ويعطيني ايكغيك بريم ا، اللي قلنا ديما ان هاد الاكس ا هي هاد لا ديستونس من هنا لهنايا. شفنا نفس لو بوين الا درنا لها لا بروجيكسيون على هاد لو سيستيم داكس اللي هو هاد لو روبير، كنلقاو بان هذا هو الاكس ديال ا وهذا الايكغيك ديال ا. شفنا وبالتالي كيبان ليا بان هاد لا ديستونس ماشي هي هاد لا ديستونس، وبالتالي كاينين ليا بان لي كوردوني راهم ديفيرون. هنا كنولي خدام بواحد لو سيستيم داكس اللي ديفيرون على هاد لو سيستيم داكس، وبالتالي راه بامكاني انني نرد هاد لي كوردوني اللي عندي بهاد لو سيستيم داكس، كندير لهم لو شونجمون باش كنردهم لهاد لو سيستيم داكس. هذا صفه عامه كنهضروا على لو شونجمون دو روبير اون ماتيماتيك، يعني في لا جيومتري. اما حنا في لا توبوغرافي هاد لو شونجمون دو روبير كيمكننا احنا نسميوه في لا توبوغرافي تنسميوه بالراتاشمون. حنايا باش نفهموا شنو هو هذا الراتاشمون، هنا كنخدموا بحنايا في لا توبوغرافي بجوج ديال لي سيستيم. كنخدموا بلو سيستيم راتاشي اللي هو لو سيستيم لومبير، وعندي لو سيستيم لوكال اللي حنايا في هذا لو شيما ديالنا غنفترضوا بان لو سيستيم لومبير هو هذا اللي عندي هنا بالكحل، ولو سيستيم لوكال هو هذا. شفنا غادي نفهموا شنو هو هذا لو سيستيم لومبير وشنو هو هذا لو سيستيم لوكال. الا رجعنا لدوك لي زون ديال لوماروك، قلنا بان عندي ان سيستيم داكس اللي عندي في المغرب اللي تقسم ليا لكات خزون، وبالتالي عندي ان سول اكس ديال لي زيغ وعندي كات اكس ديال لي زيكس. وبالتالي قلنا في اي بوين كنت انا في المغرب، راه كنشوف على حساب لا زون اللي خدام فيها باش كندير لا بروجيكسيون في لو سيستيم اكس ديالها. وبالتالي الا كنت مثلا انايا في واحد لومبلاسمون من هنايا، هنا كنقول بانني راني تابع لا بروميير زون، وبالتالي لا بروجيكسيون كنديرها على هاد السيستيم داكس. كندير لا بروجيكسيون هنا باش كيعطيني الاكس، وكندير لا بروجيكسيون هنا باش كيعطيني الايكغيك. وبالتالي هاد لي كوردوني اللي كندير انا بهاد لا بروجيكسيون كنسميهم دي كوردوني لومبير. لي كوردوني لومبير حيت خدمت هنايا بلو سيستيم اللي هو لو سيستيم لومبير. شفنا هنايا كنقول بانني خدام في واحد لو سيستيم لومبير. اما فاش كنكون انايا مثلا بغيت نخدم بواحد لو سيستيم لوكال، شنو كنعني بان سيستيم لوكال؟ هو انني كنكون باغي نخدم واحد لو طرافاي توبوغرافيك، سواء ان لوفي، مثلا ان لوفي توبوغرافيك، وهنايا كيولي عندي كنخدم بدي كوردوني اربيتراري، يعني انا اللي كنحطهم، ماشي بالضروره خصهم يكونوا راتاشين لو سيستيم لومبير. حيت شي مرات في لا توبوغرافي كيكون عندي دي طرافو اللي ماشي بالضروره انني خصني نخدم بواحد لو سيستيم اللي هو راتاشي. من بعد غادي نشوفوا مثلا الكالكول ديال لا سيرفاس. الكالكول ديال لا سيرفاس ماشي بالضروره انني خصني لي كوردوني ديال لي ليميت مثلا ديال واحد لابارتي ديالي ماشي بالضروره خصهم يكونوا في لو سيستيم لومبير. حيت انايا فاش كنقول انني خصني نخدم بواحد لو سيستيم لومبير، اوتوماتيكمون كيف ما درنا في لو شومينمون مثلا، قلنا بانه ضروري خصني واحد لاباز ديال ديبار، اللي قلنا ان هاد لاباز ديال ديبار هما عباره على جوج ديال لي بوين اللي هما كوني. وبالتالي هادو جوج ديال لي بوين كوني الا كنت انايا بغيت نخدم بواحد لو سيستيم اللي هو راتاشي لومبير، راه لي كوردوني ديال دوك جوج ديال لي بوين اللي غادي ندير بهم ديبار خصهم يكونوا معروفين في لو سيستيم لومبير. وبالتالي هذاك لو طرافاي كامل اللي تنخدم انايا ابارتير من ديك لاباز ديال ديبار كيكون راتاشي لو سيستيم لومبير. على عكس الا خديت انايا جوج ديال لي بوين ديال ديبار
خديتهم في واحد لو سيستيم لوكال، يعني ان دوك جوج ديال لي بوين كنعطيهم دي كوردوني من عندي. دونك هنايا لو طرافاي كامل كيولي عندي انايا في واحد لو سيستيم اللي هو لوكال، اللي بامكاني انني من بعد بامكاني انني نرد داك لو طرافاي كامل اللي هو لوكال كنردو انايا لو سيستيم لومبير. ولكن الشرط الوحيد اللي خصو يكون عندي هو ان هادوك لي بوين ديال الديبار، يعني ماغاديش نقولو حنايا بصفه عامه دوك الجوج ديال لي بوين ديال الديبار، ولكن في هذاك لو طرافاي كامل خصو يكون عندي او موان مثلا دو بوين اولا 3 ديال لي بوين اللي غادي يكونوا عندي معروفين بلي كوردوني دي في لو سيستيم لوكال وحتى في لو سيستيم لومبير، باش بامكاني انني كندير هاد لا ترانسفورماسيون. دونك بحال الا حنا علاش قلنا هنايا هاد 3 ديال لي بوين، حيت بحال عندي مثلا خدمت انا في واحد لو سيستيم لوكال، وبالتالي هذه هي لا باز ديالي ديال الديبار، فهمنا؟ دونك هذا بلي كوردوني لوكال. مثلا نفس لي بوين غادي يكون عندي في واحد لومبلاسمون اخر، علاش؟ حيت راه عندي لي كوردوني لوكال ماشي هما لي كوردوني لومبير. وبالتالي شنو كنولي كندير انايا؟ كنشد انا هاد جوج ديال لي بوين اللي هما نفسهم هاد جوج ديال لي بوين، وبالتالي كنقول بان راه هاد لا ديستونس كتبقى هي رغم ان لي كوردوني ديال هاد لو بوين مع لي كوردوني ديال هاد لو بوين ماشي هما لي كوردوني لومبير، ولكن كناخذ انايا اللوفي ديالي كامل بهاد جوج ديال هاد لو بوين لي لوكال، تنهزو بحال كنهزو كامل كنرد لا باز فوق لا باز، بحال كنرد لو فوق لو جوست، وبالتالي راه حتى داك اللوفي اللي لوفيت انايا كيولي عندي في اللومبير. وبالتالي هذا هو اللي كنسميوه شونجمون دو روبير. دونك هذا لو شونجمون دو روبير ممكن انه تيكون عندي في دو فورم. دونك لا فورم الاولى هي انه تيكون عندي سواء كتكون عندي مثلا غير ترانسلاسيون، يعني ان هاد لو سيستيم لوكال دونك يلاه تيكون عندي داير ترانسلاسيون، مثلا بحال شديت هاد لو سيستيم لوكال ودرت واحد ترانسلاسيون، يعني واحد الازاحه. او لا في هاد لوكا ديالنا مثلا اللي كيكون عندي فيه ترانسلاسيون بلس روتاسيون، دونك في هاد الحاله راه عندي ترانسلاسيون بلس روتاسيون. دونك هادو هما جوج ديال الحالات. دونك كيف ما ديما كنرجعو حنايا لا توبوغرافي اللي كتهمنا. دونك فوقاش كنقول بانني عندي غير لا ترانسلاسيون، فوقاش كيكون عندي ترانسلاسيون بلس روتاسيون. دونك هنايا سا ديبون على الماتيريال اللي كنخدم به. دونك الا كنت انايا خدمت بواحد لو سيستيم لوكال وانا خدام مثلا ان تيودوريش او لا ستاسيون توتال، دونك في هذه الحاله راني كنخدم بواحد لو سيستيم اللي هو لوكال، اللي ممكن انه غادي يكون عندي فيه ترانسلاسيون بلس روتاسيون. علاش؟ حيت في ستاسيون توتال ديما تيكون عندي فيه ستاسيون مع الريفيرونس، وبالتالي قلنا بان لا ستاسيون هي اللي كتعطيني لي كوردوني باش كندير الديبار، والريفيرونس دونك هو اللي تيكون عندي لورينطاسيون ديال لوفي ديالي، حيت الانطلاقه من لا ستاسيون مع الريفيرونس هو اللي كيعطيني لو جيزمون ديال الديبار. الانطلاقه من داك لو جيزمون ديال الديبار تنكالكولي لي جيزمون الاخرين، تفهمنا؟ دونك ديما فاش كتكون انا خدام بواحد لا ستاسيون توتال، دونك راه كنعرف بان هاد لو سيستيم لوكال ديالي راه داير واحد ترانسلاسيون بلس روتاسيون، على عكس الجي بي اس مثلا. دونك جي بي اس فاش كنخدم بواحد لو سيستيم لوكال انايا بالجي بي اس، دونك هنا كيكون خدام هو غير ترانسلاسيون، ما كيكونش بالروتاسيون، حيت لو جي بي اس كيخدم هو لوكال، يعني كيخدم بكل بوين بوحدها، ما عندوش هو ان ريفيرونس، فهمنا؟ دونك كيدير هو لا ديتيرميناسيون ديال لا بوزيسيون انطلاقا من كل بوين بوحدها، فهمنا؟ دونك حنا اللي كيهمنا هنايا هو هاد شونجمون دو روبير اللي قلنا حنا كنسميوه راتاشمون، اللي نفترض حنا خدامين في واحد لو سيستيم اللي هو لوكال، وبالتالي انايا هاد لي كوردوني اللي عندي في لو سيستيم لوكال كنبغي نحولهم لان سيستيم اللي هو لومبير، فهمنا؟ اللي هو ان سيستيم راتاشي لومبير. مزيان. دونك قلنا بانني الا كنت بغيت ندير انايا هاد لو شونجمون دو روبير، دونك ضروري غادي يخصوني دو بوين. دونك في الحاله ديال انني خدام مثلا ستاسيون توتال، دونك بصفه عامه خصني دو بوين خصهم يكونوا كوني في لي سيستيم بجوج. دونك خصني لي كوردوني ديال ا و بي في لو سيستيم لوكال اللي قلنا هما هاد اكس بريم بي و y بريم بي، و لي كوردوني لوكال ديال ا اللي هما اكس بريم ا و y بريم ا، وخصهم يكونوا عندي لي كوردوني لومبير ديال لو بوين ا و بي اللي هما اكس ا y ا اكس بي y بي. دونك باش نفهمو قلنا بان راه الاكس او y ا
x b ou y b donc sont des coordonnées les points A et B dans le repère R. L'origine ديالو هو O orienté deux vecteurs اللي هما I G. donc هذا كنسميوه لو روبير اولا لو سيستيم اللي سميناه راتاشي اولا لو سيستيم لومبير. وعندي لي كوردوني اللي كما قلنا x بريم A و y بريم A x بريم B y بريم B. donc هما sont des coordonnées ديال les points A et B les mêmes points dans le repère R prime. l'origine ديالو هو O prime O les vecteurs ديال l'orientation ديال هاد لو سيستيم اللي هما I prime et J prime. فهمنا؟ دونك باش كندير انا هاد لا ترانسفورماسيون دونك خصني لوبجيكتيف ديالي هو خصني انني نلقى واحد لا فورمول ولا واحد العلاقه ما بين لي كوردوني لوكال مع لي كوردوني راتاشي. دونك حيت حنا ديما كنقلبوا على الراتاشي كيكون عندي اللوكال وكنقلب على لومبير. وبالتالي خصني نلقى اكس ا اون فونكسيون ديال اكس بريم ا فهمنا اي اكس بريم بي وغادي نلقى y a اون فونكسيون ديال x بريم a مع y بريم a. نفس الشيء بالنسبه ل x b مع y b. دونك حنا الى لقينا غير x a y a اون فونكسيون ديال x بريم a و y بريم a دونك هنايا راه بامكاني نطبق نفس العلاقه على بالنسبه لو بوين b وبالنسبه لاي بوين كيف ما كانت. دونك هنايا كيف ما كانت ان بوين ام كتسمي ليا ليسباس دونك راه غادي نلقى الا كانوا عندي لي كوردوني ديالها في لو سيستيم لوكال دونك راه بامكاني انني نلقاها في لو سيستيم اللي هو راتاشي. سي بون. دونك نحاولوا حنايا دابا نلقاو هاد لا غولاسيون ما بين لي كوردوني اللي هما لوكال مع لي كوردوني راتاشي. دونك الا جينا لهاد لو سيستيم هذا دونك راه عندي انايا هنايا لو فيكتور او ا. دونك فاش كنقول انا لو فيكتور او ا الا بغيت يعني لا بروجيكسيون ديالو على هاد لو سيستيم داكس اللي هو لو سيستيم لومبير دونك كيعطيني بان راه لو فيكتور او ا شنو كيعطيني. دونك هنا تنطبق علاقه شارب دونك كندخل بالاو بريم كيعطيني هو او بريم بلس او بريم ا. فهمنا؟ دونك الا خديت انايا هاد لو فيكتور او ا دونك لو فيكتور او ا دونك الا درت لا بروجيكسيون ديالو ما هو الا لي كوردوني ديال ا سويفون لاكس ديال لي زيكس دونك راه سويفون هاد لو فيكتور اللي هو اي مع y ا سويفون هاد لو فيكتور اللي هو جي. وبالتالي غادي يعطيني هاد لو فيكتور او ا ما هو الا اكس ا اي بلس y ا جي او بريم دونك ما هو الا لي كوردوني ديال اولا الاكس ديال او بريم دونك الاكس ديال او بريم سويفون اي او y ديال او بريم سويفون جي. دونك اكس ديال او بريم سويفون اي بلس y ديال او بريم سويفون جي بحيث قلنا هاد الاو بريم هو لوريجين ديال هاد لو سيستيم اللي هو لوكال. عندي عاوتاني او بريم ا دونك هاد او بريم ا ميمكنليش انني نحطو انا نيشان في لو سيستيم لوكال. علاش؟ حيت لو فيكتور ديالي ما باديش انايا من لوريجين ديال لو سيستيم اللي هو راتاشي اللي هو لومبير. وبالتالي غادي ندير له لا بروجيكسيون انا غير في اللوكال. دونك الا جيت ندير له انايا في اللوكال دونك راه الاكس ديال ا غادي تعطيني هنايا اكس بريم ديال ا ولكن سويفون اي بريم والاسقاط ديال ا اللي هي y بريم ا اولا y بريم ا سويفون جي بريم. دونك هذه غادي تعطيني هي x بريم ا اي بريم بلس y بريم ا بلس اولا سويفون جي بريم. دونك هنايا لوبجيكتيف ديالي هو انني خصني نكتب عاوتاني هاد اي بريم و جي بريم اون فونكسيون ديال اي جي. دونك غناخدو حنايا هاد الشيما غادي نحاولوا اننا نختصروها في هاد الشيما اللي هي دونك اول حاجه غادي ندير انايا لهاد لو ريبير هو انني غادي ندير له ترانسلاسيون ندير له ازاحه. دونك بحال غادي نجيب انا الاو فوق الاو بريم دونك الاو بريم غادي تجي فوق الاو فهمنا. دونك اون فوا غادي تجي هذه فوق هذه غادي يبقى بان هذا راه داير بواحد لونغل اللي هي تيتا. وبالتالي غادي يعطيني هنايا هي اي هنايا جي اي بريم جي بريم. دونك ديما تيبقى اي جي راها
اورتوغونال مع اي بريم مع جي بريم، دونك حتى هي راه اورتوغونال، دونك متعامدين. وبالتالي راه عندي واحد لونغل الفا اللي هي نفس لونغل ما بين اي بريم ما بين جي و جي بريم. فهمنا؟ دونك الا بغيت انايا هاد لو فيكتور اي بريم في لو سيستيم اي جي، دونك كندير الاسقاط ديال على هاد هاد لو فيكتور على هاد لاكس باش كيعطيني هاد لا ديستونس سويفون اي، وكندير لها هاد الاسقاط على هاد لاكس باش كيعطيني هاد لا ديستونس سويفون جي. دونك كتعطيني بان اي بريم اي، دونك هاد لا ديستونس جات محاذيه لونغل تيتا، وبالتالي غتعطيني هي كوسينوس تيتا سويفون لو فيكتور اي. دونك راه مشى في لو سونس بوزيتيف، دونك عندي بلوس عندي هنايا عاوتاني هاد لا ديستونس. دونك فاش غادي ندير انا هاد لا بروجيكسيون، دونك هاد لا ديستونس اللي هي هادي ديستونس، وبالتالي بما انها جايه اون فاس مع لونغل تيتا، دونك راه كتعني ليا سينوس، وبالتالي بما انها في لو سونس بوزيتيف دونك غادي تعطيني بلوس سينوس سويفون جي. دونك بالتالي جي بريم حتى هي غادي نديرو لها الاسقاط على جي، وغنديرو لها الاسقاط على اي. دونك الا درنا لها الاسقاط على اي، دونك غتعطيني هاد لا ديستونس هادي اللي هي هادي اللي جاتني اون فاس مع تيتا، وبالتالي راه هي السينوس، ولكن هنا كنشوف بانها في لو سونس اوبوزي ديال الاي، وبالتالي تعطيني هي بالموان، دونك موان سينوس ديال تيتا فوا اي بلوس. دونك الاسقاط ديالها على لاكس ديال لي زيكغيك، دونك غتعطيني هي هاد لا ديستونس اللي هي محاذيه لتيتا اللي هي الكوسينوس، دونك بلوس كوسينوس ديال جي. وبالتالي لقيت دابا اي بريم اون فونكسيون ديال تيتا اي جي، و جي بريم اون فونكسيون ديال تيتا و اي جي. دونك هنايا on remplace i prime et j prime dans l'équation 1. on obtient donc شنو غادي نديرو هنايا؟ كنجي لهاد x prime i اولا i prime مع j prime، دونك كنعوضهم بهاد لي فالور اللي لقينا هنايا، وبالتالي غادي نلقى بان x a i plus y a j est égal x prime o i plus y prime y او بريم جي، دونك هادو بقاو هما بلوس اكس بريم، دونك اي غتعطيني هاد لو فيكتور اللي هو كوسينوس تيتا اي بلوس سينوس تيتا جي بلوس y بريم ا فوا جي بريم اللي هي موان سينوس تيتا اي بلوس كوسينوس تيتا جي. دونك هنا غادي نحاولو اننا نعملو باي، وهنا غنعملو بجي. دونك هنا عطانا هاد لا فالور سويفون اي وهاد لا فالور سويفون جي. دونك هنايا بحال عندي هنايا التساوي ديال جوج ديال لي فيكتور، وبالتالي هنايا في هاد الحاله كنقدر انني كنقول بان هاد لا فالور اللي حدا الاي راه كتساوي ليا هاد لا فالور كامله اللي حدا الاي، وهاد لا فالور اللي حدا جي كتساوي ليا هاد لا فالور كامله اللي حدا جي. دونك هنا كيعطيني بان راه اكس ديال ا ايتيغال اكس او بريم بلوس اكس ا بريم فوا كوسينوس تيتا موان y prime a fois sinus ديال تيتا، و y a est égal y o prime plus x prime a fois sinus ديال تيتا نضربها في y prime a fois الكوسينوس ديال تيتا. دونك هنا شنو لقينا لي كوردوني لومبير اون فونكسيون ديال لي كوردوني لوكال، فهمنا، او تيتا اللي هي لونغل ديال الروتاسيون، والاكس بريم ديال او y بريم او ديال او اللي هما لي كوردوني ديال لوريجين ديال لو سيستيم لوكال في لو سيستيم لومبير. دونك هنايا شنو هما لي دوني وشنو هما الحوايج اللي خصني نقلب عليهم؟ دونك لي دوني اللي كيكونوا عندي هما لي كوردوني لوكال، هادو تيكونوا عندي معطيين. دونك شنو كيبقى عندي انني نكالكولي؟ خصني نلقى هاد تيتا وخصني نلقى لي كوردوني ديال لوريجين، فهمنا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نلقى هاد التيتا وكيفاش غنلقى هاد لي كوردوني ديال لوريجين، باش اين فوا غادي يوليو عندي هاد لي كوردوني ديال لوريجين معروفين، تيتا معروفه. دونك اي بوين عندي في لو سيستيم لوكال يكفي انني نجي نعوض هنا لي كوردوني ديالهم، وبالتالي غنلقى لي كوردوني لومبير ديالهم، فهمنا. دونك هنا غادي نجيو لا ديتيرميناسيون ديال تيتا. دونك وكيف ما قلنا بان هاد جوج ديال لي بوين ا و بي خصهم يكونوا عندي لي كوردوني ديالهم في لو سيستيم لوكال وعندي لي كوردوني ديالهم في لو سيستيم راتاشي. دونك هنا غادي نحاولوا اننا نديرو عاوتاني واحد لو شيما اللي غنحطو فيه لو بوين ا و لو بوين بي، وغنحطو فيه غير لي سيستيم داكس y، حيت هنا غادي نبغيو نخدمو هنايا بلي جيزمون،
وبالتالي اللي كيهمنا هو لاكس ديال لي زيكريك اللي كيف ما شفنا بانه راه هو لو نور لومبير ديالنا. دونك الا حطيت هاد لو بوين ا بي، دونك عندي لي بوين ا بي، دونك في هاد لو بوين ا غادي نجي نحط في نفس لا ديريكسيون هاد ايكغيك بريم، دونك غادي ندير له هنايا واحد ترانسلاسيون باش يعطيني هاد لا ديريكسيون اللي هي هادي. نفس الشيء بالنسبه لاكس ديال لي زيكريك، دونك غنهزو نحطو فوق الأ يعطيني هاد لا ديريكسيون، دونك ها هي هادي. وقلنا بان راه التيتا هي ما بين جي و جي بريم اللي هي ما بين الايكغيك و الايكغيك بريم، دونك هي هادي تيتا. فهمنا؟ دونك دابا غادي نحط انايا لو جيزمون لوكال مع لو جيزمون لومبير. دونك الا بغيت لو جيزمون لوكال ديال لا ديريكسيون ا بي، دونك راني خصني نخدم بلو نور لومبير ديال لوكال اللي هو ايكغيك بريم، وبالتالي لو جيزمون لوكال راه هي من لو نور لومبير ديال من الايكغيك ديال اللوكال حتى لا ديريكسيون. وإلا بغيت لو جيزمون لومبير دونك راه هو من الايكغيك ديال لو سيستيم لومبير حتى لا ديريكسيون، وبالتالي هاد لونغل كامله راه هو لو جيزمون ا بي لوكال، وهاد لونغل هادي هو لو جيزمون ا بي لومبير، وبقات لي هاد لونغل تيتا. وبالتالي انطلاقا من هاد لو شيما كيبان لي بان راه تيتا est égal لو جيزمون ا بي لوكال موان لو جيزمون ا بي لومبير. فهمنا؟ دابا كيبقى ليا منين غادي نجيب انا هاد لو جيزمون ا بي لوكال مع لو جيزمون ا بي لومبير. دونك هنايا راني كنجيبهم انطلاقا من لي كوردوني، حيت راه ديجا قلنا بان راه عندي لي كوردوني ديال ا و بي في لو سيستيم لوكال مع لو سيستيم لومبير. دونك لو جيزمون لومبير راني كنجيبهم من لي كوردوني لومبير، و لو جيزمون لوكال او لو جيزمون لوكال من لو سيستيم لوكال، و لو جيزمون لومبير راني كنجيبهم من لي كوردوني لومبير. دونك لوكال راني درنا له هنايا ال مينيسكول، و لومبير درنا لها ال ماجيسكول. فهمنا؟ دونك هاد لي جيزمون راني كنجيبهم من لي كوردوني، دونك لو جيزمون لوكال من لي كوردوني لوكال، لو جيزمون لومبير من لي كوردوني لومبير. فهمنا؟ دونك هنايا نبقاو نقولوا باننا لقينا تيتا. شنو كيبقى ليا؟ الاكس ديال او بريم والايكغيك ديال او بريم. دونك حنا بما ان لي كوردوني ديال ا و بي راهم معروفين في لي سيستيم بجوج، وبالتالي راه عندي الاكس ا و ايكغيك ا، وعندي الاكس بريم ا و الاكس بريم ا، ايكغيك ا ايكغيك بريم ا والايكغيك بريم ا. فهمنا؟ دونك هنا راه لو بوين ا عندي لي كوردوني ديالهم سوا في لو سيستيم لومبير وحتى في لو سيستيم لوكال. او تيتا ديجا كالكولي، دونك راه بامكاني نجبد هاد لي كوردوني ديال لوريجين. دونك غنكونطروليهم بلو بوين بي. في الاول غنعوض هنا بلي كوردوني ديال ا، وفي المره الثانيه غنعوض بلي كوردوني ديال البي غير بوغ لو كونترول وصافي. وهنا غادي نلقى لي كوردوني ديال اكس او بريم مع الايكغيك ديال او بريم. فهمنا؟ دونك اون فوا كيولي عندي الاكس او بريم والايكغيك او بريم مع التيتا كتكون معروفه. دونك هنايا راه كيف ما كانت عندي واحد لو بوين، نقدروا مثلا واحد لو بوين سي مثلا هنا في هذا لو سيستيم لوكال، الا بغيت نردها لو سيستيم لومبير يكفي انني نحط هنايا لي كوردوني لوكال، وبالتالي راه كنلقى هنايا لي كوردوني لومبير. دونك كيف ما قلنا مشيتي كتقلب على هاد لي بوين ديال الراتاشمون، مثلا ما لقيتيهمش، ضيعتي فيهم ساعات المكانه، عيتي مشيتي درتي كونسلطاسيون في الكاداستر، جبتي لي كوردوني ديال لي بوين دو راتاشمون ديالك، مشيتي كدير لهم لامبلونطاسيون، مشيتي كتقلب عليهم ما لقيتيهمش، وانت راه تابعك مثلا خدمه ديال سيمانه. وبالتالي بامكاني في هذا لوكا بامكاني انني كنخدم بواحد لو سيستيم اللي هو لوكال، يعني كنكري واحد لاباز من عندي بان سيستيم لوكال، اللي من بعد عاد داك لو طرافاي ديالي كامل، داك لو في ديالي كامل غادي نحولو لو سيستيم اللي هو لومبير. فهمنا؟ دونك الا كنت مثلا غادي نخدم انايا، دونك من بعد غادي نشوفوا بان اللوفي راه كيدار مثلا بجوج ديال لي ميثود، سواء انني في التيران غادي نخدم اونغل ديستونس، يعني لونجسترومون ديال لاباراي ديالي تندير فيها اونغل ديستونس، وفي هذه الحاله ما كيهمنيش حيت اصلا ما كنخدمش بلي كوردوني، نقدر ندير اللوفي باونغل ديستونس وكنجي انايا للبيرو، دونك كنخلي انا عندي دوك لي زوبسيرفاسيون حتى مثلا حتى ندير الشوميرمون ديالي من واحد جوج ديال لي بوين اللي هما كونو. دونك كيكون عندي واحد جوج ديال لي بوين كوني في لو سيستيم اللي هو لومبير، كندير ان شوميرمون ديالي حتى كنوصل دوك لي بوين اللي حطيت انايا باللوكال. وبالتالي هنايا
كنولي بانني راتاشيت لو سيستيم ديالي اللي من بعد في الكالكول كنخدم بهاد لي كوردوني اللي لقيت انايا انطلاقا من الشوميلمون ديالي. فهمنا؟ اولا بامكاني مثلا كنجيب دوك لي زوبسيرفاسيون اللي هما اكس ايغريك اولا لي كوردوني لي زوبسيرفاسيون اللي قلنا هما اونغل ديستونس. دونك كنجي للكالكول كنخدم بدي كالكول اللي هما مثلا الا كنا غادي نخدمو بلوجيسيال. دونك هنا كنخدم لوكال، كنعطي دي كوردوني من عندي. فهمنا؟ كندير الديسان ديالي. دونك من بعد غادي نشوفوا بان ماشي كلشي كنديسينيه، ولكن كنديسيني مثلا غير لي لين. اما شي حاجه اللي كتكون اورينتي ما كنديسينيهاش، حيت مازال غادي داك الديسان ديالي مازال غادي ندير له واحد ترانسلاسيون بلوس روتاسيون، وبالتالي ما يمكنليش انني نرسم مثلا بوطو الكتريك نديسينيه ومازال غادي يدور داك الديسان غادي يدور وغادي يتروطا. دونك حتى داك البوطو الكتريك مثلا غادي يتروطا ليا، غادي يولي داك لي بوطو الكتريك كاملين اللي ديسينيت خصني نعاود ندير لهم روتاسيون، وبالتالي ما كنتوشيش انايا لي بوين او لي ديتاي اللي هما اورينتي. كنرسم مثلا غير لي بولي لي كونستريكسيون مثلا لي بوردور. دونك اللي حاجه اللي هي لا علاقه لها مثلا بالاورينتاسيون اللي هما دي ديتاي لي اورينتي. فهمنا؟ دونك كيف ما قلنا انني فاش كنبغي نخدم بواحد لو سيستيم اللي هو لوكال، دونك عندي مثلا بغيت ندير لوفي ديال هاد لا بارسيل. دونك لي ليميت ديالها هما لي بورن بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 بي 5. دونك لوبجيكتيف ديالي انني خصني نكالكولي مثلا هاد او لوفي هاد لا بارسيل. دونك اللي مطلوب مني هو انني نلقى لا سيرفاس ديالها، وبالتالي باش غنلقى انايا لا سيرفاس ديالها اولا حتى ان لوفي عادي. دونك بغيت نخدم ان سيستيم لوكال. دونك انا كنماتيرياليزي في التيران جوج ديال لي بوين اللي هما اس 1 اس 2 كنحطهم في التيران ديال ماتيرياليزي، باش من بعد الا كنت بعاول انني راتاشي انايا هاد لو طرافاي ديالي خصني نعقل على لو بلايص ديالهم. يعني واخا نمشي مثلا سيمانه ولا حتى اكثر ونعاود نرجع ونعاود نقلب عليهم ونلقاهم باش مازال نعاود نلوفيهم. فهمنا؟ دونك انايا في لو شوا ديال لي كوردوني ديال اس 1 وديال اس 2 واخا كنخدموا حنايا كيف ما قلنا بان سيستيم لوكال اللي لي كوردوني ديال اس 1 والاس 2 ديالو كيكونوا اربيترير، ولكن كاينين شي حوايج اللي كنرد ليهم البال. دونك اللي خصني نراعيهم. دونك اول حاجه اللي خصني نراعيها هي لا ديستونس. دونك خصني اون فوا باش تكون عندي لي كوردوني ديال اس 1 ولي كوردوني ديال اس 2 خص الا كالكوليت لي كوردوني او لا ديستونس اس 1 اس 2 بلي كوردوني خصها تكون كتساوي ليا لا ديستونس ميزوري في التيران. فهمنا؟ هذا هو اول حاجه. ثاني حاجه دونك كيفاش حنايا كنديروا هاد لو شوا ديال هاد لي كوردوني. دونك شنو كندير؟ كنختار وحده من هاد لي بوين، وحده فيهم مثلا نختار لو بوين اس 1. دونك هاد لو بوين اس 1 هي اللي كنعطي هاد لي كوردوني اربيترير من عندي كيف ما بغا يكونوا. وحتى هاد لي كوردوني يعني تنحاول انني كنراعي فيهم واحد الشروط، من بينهم هو انني الا كان عندي مثلا لا سيرفاس ديال الخدمه ديالي كبيره ما نحاولش انني ناخذ دي كوردوني اللي هما صغار، حيت ممكن ان لا ستاسيون ديالي مثلا تكون هنايا يكون هذا هو الاكس وهذا الايغريك، وبالتالي هاد المسافه من هنا لهنايا مثلا 100 متر، وانا خديت مثلا في الاكس ديال اس 1 خديت مثلا 20. دونك راه كنجي لهنا كتولي عندي 20 سالات ولات زيرو. الهادشي كيوليو دي كوردوني اللي هما نيجاتيف. دونك هنا كنحاول انني نتفادى لي كوردوني نيجاتيف. دونك حتى لو شوا ديال هاد لي كوردوني ضروري خصني ناخذ بعين الاعتبار ديالو لا سيرفاس ديال لا بارسيل اللي كندير لها لوفي. ديما كنحاول انني ناخذ لي كوردوني يكونوا كبار بارابور لي ديمونسيون ديال لا زون ديال الخدمه ديالي. فهمنا؟ دونك الا كانت مثلا عندي هنايا 100 200 اولا 100 دونك انا ناخذ هنايا مثلا 1000 2000. فهمنا؟ دونك كناخذ دي كوردوني هنايا اربيتري اللي كما قلنا غير كناخذ بعين الاعتبار هاد القضيه اللي شفنا، وكنعطي ان جيزمون اس 1 اس 2 من عندي. يكفي انه يكون هاد لو جيزمون محصور ما بين 0 وما بين 4. فهمنا؟ دونك لي كوردوني ديال اس 1 اربيترير كنراعيو فيه ديمونسيون ديال لا زون ديال الخدمه ديالي. كناخذ لو جيزمون اس 1 اس 2 اربيترير من عندي بحيث كيكون محصور ما بين 0 قلنا وال400. شنو بقات ليا لا ديستونس. دونك لا ديستونس راني كنجيبها من لوفي، كناخذ لا ديستونس لوفي، حيت انايا فاش جيت ستاسيونيت مثلا في الاس 2 خديت الاس 1 ريفيرونس راني خديت هاد لا ديستونس اللي كنميزوريها ونعاود كنكونطروليها مزيان حتى كنميزوريها اكزاكت وكناخذها هي اللي كناخذ هنا لا ديستونس. وبالتالي كتكون عندي لا ديستونس معروفه، لي كوردوني ديال اس 1 معروفين،
لو جيزمون اس 1 اس 2 معروف، وبالتالي كندوز نكالكولي لي كوردوني ديال اس 2 اللي الاكس ديال اس 2 هي الاكس ديال اس 1 بلس لا ديستونس في السينوس ديال الجيزمون، الاي ديال اس 2 هي الاي ديال اس 1 بلس لا ديستونس في الكوسينوس ديال الجيزمون. وهكا غادي يكونوا عندي لي كوردوني ديال اس 1 وديال اس 2 اللي هما دي كوردوني اللي هما لوكال، ولكن كيحافظوا لي على داك الشرط اللي قلنا في الاول ديال لا ديستونس، هو ان لي كوردوني الا خديت لي كوردوني وكالكوليت بها لا ديستونس غنلقاها راه كتساوي اكزاكتومون لا ديستونس ميزوري اللي جبت انايا من التيران. فهمنا؟ دونك هذا هي لا ميثود ديال الكالكول اولا ديال كيفاش انني كنخدم بلو سيستيم لوكال. دونك هاد لو سيستيم لوكال عندي فيه يعني الحوايج اللي مزيانين فيه بزاف، فين كيعاونني هو بزاف. دونك مازال غادي نشوفوا شنو هي لامبلونطاسيون، راه ديجا شفناها في الاول، قلنا بان لامبلونطاسيون هما انه كيكون عندي يعني ان بروجي اللي كنبغي انايا نحطو في التيران. دونك كيكون عندي لي كوردوني معروفين اللي كنبغي انايا نماتيرياليزي شي حاجه في التيران، وبالتالي شي مرات كيتفرض عليا انني مثلا كيكون عندي دي كوردوني مثلا لومبير، كيف ما قلنا بان راه لي كوردوني لومبير راه كيوصلوا حتى 6 7 ديال لي شيفر. دونك 6 ديال لي شيفر، وبالتالي كيتطلب مني انني خصني نسيزي دوك لي كوردوني انا في لاباري شي مرات. دونك 6 ديال لي شيفر كيولي عندي لو ريسك ديال انني نغلط في لاسيزي ديال لي كوردوني، وبالتالي هنايا الا كان هاد لو طرافاي يعني ما كيتطلبش مني انني اولا كنحاول بطريقه او باخرى نحاول ناخذ دي كوردوني اللي فيهم اعداد اقل. مثلا الا كان شي مرات كيكون عندي ان بروجي اللي ماشي بالضروري خص يكون راتاشي، فهمنا؟ مثلا بغيت نقاد ان بلاتفورم، دونك واحد البلاتفورم بغيت نقاد واحد البلاتفورم مثلا نامبلونطي لي ليميت ديالها ولا نامبلونطي شي حاجه فيها، دونك اوتوماتيكمون هاد البلاتفورم شي حاجه اللي ليميتي، وبالتالي البلاصه ديال الخدمه ليميتي ما عندهاش علاقه ببلاصه اخرى. دونك هنايا بامكاني انني ندير ليكزيكيوشن ديال هاد لو طرافاي بان سيستيم اللي هو لوكال، وبالتالي كنخدم دي كوردوني اللي هما صغار اللي غادي يخدموا لي غير في ديك لازون. كنولي نخدم مثلا ب 1000 3000 4000، دونك كيبقاو يدوروا لي لي كوردوني في هاد لي زونفيرون، احسن ما نبقى نخدم ب 300000 وانا خدام بلي كوردوني اللي هما كبار. دونك كيولي عندي لو ريسك ديال انني نختار في لاسيزي ديال لي كوردوني. فهمنا؟ دونك هادي بارمي الحوايج اللي كيعاونني فيها بزاف لو سيستيم لوكال. بلوس كيف ما قلنا شي مرات كيكون عندي واحد لو طرافاي اللي ما كيتطلبش انه يكون راتاشي، وبالتالي ما يمكنليش انا نمشي نضيع الوقت نمشي للكاداستر وندير كونسلطاسيون ونجي وندير باش ندير انا هاد لو طرافاي يكون راتاشي. فهمنا؟ دونك شي مرات كيكون عندي لو طرافاي ما كيطلبش منه انه خصو يكون راتاشي، دونك كنخدم غير باللوكال باش كنسهل على راسي الخدمه. فهمنا؟ كيف ما قلنا مثلا الكالكول ديال لا سيرفاس، كيكون عندي واحد لا ديفيزيون ديال لا سيرفاس، شي واحد مثلا بغا يفرق شي ارض ولا شي حاجه، دونك ما يمكنش ما غاديش نمشي انا ندير كونسلطاسيون نضيع الوقت ونجي ونقد. دونك كيف ما قلنا بانه كاينين دي طرافو توبوغرافيك اللي ما غاديش نحتاج ان لو طرافاي ديالي يكون راتاشي، وبالتالي بامكاني انني نخدم باللوكال. دونك هكا شفنا بان لو سيستيم لوكال يعني تيفكني بشحال من مره من شحال من مشكل، وكيسهل عليا حتى الخدمه. دونك كان هذا هو الدرس ديال شونجمون دو ريبير. دونك هاد لو شونجمون دو ريبير حاولنا احنا ناخذوه من الكوتي توبوغرافيك اللي خدينا حنا لي ريبير، خدينا يعني شونجمون دو ريبير من لو سيستيم لوكال لواحد لو سيستيم اللي هو راتاشي اللي هو لو سيستيم لومبير. دونك حاجه اخرى اللي ممكن اننا نزيدوها اللي شنو هو الفرق ما بين ان سيستيم راتاشي و سيستيم لوكال. دونك لو سيستيم راتاشي هو ان سيستيم اللي لي كوردوني ديالو الا دخلناه في واحد مثلا في واحد لو سيت ديال بوزيسيونمون، دونك كاينين بزاف ديال لي سيت كندخلو فيهم لي كوردوني، دونك غادي يعطيك لومبلاسمون ديال هذاك لو بوين بلوس او موان اكزاكت. اما واحد لو سيستيم اللي هو لوكال، دونك كيبقى واحد لو سيستيم اللي صالح غير ديك الخدمه غير داك لو طرافاي. دونك من ما بين المشاكل اللي كاينين في هذا لو سيستيم لوكال هو انني الا مثلا حطيت واحد لا باز، المهم بصفه عامه واحد الشومينمون ديالي واحد لي بوين اللي هما كوني بلي كوردوني ديالهم ولكن في واحد لو سيستيم اللي هو لوكال، دونك راه الا مثلا درت لوفي ديال هاد لابارتي وجيت مثلا ندير ليكزيكيوشن ديال واحد البروجي على هاد لابارتي بداك لو سيستيم اللي هو لوكال، دونك راه الا ما لقيتش
هاد لي ستاسيون دونك راه اوتوماتيكمون راه كلشي كيمشي ليا. دونك راه ما عنديش كيفاش غادي ندير من غير الا لقيت عاوتاني دي ديتاي اخرين اللي ممكن انني نرطاشي عليهم. ولكن بصفه عامه دونك هذا كيبقى ليا مشكل ديال ان سيستيم اللي هو لوكال، على عكس لو سيستيم اللي هو راتاشي. الا كان عندي واحد البروجي اللي هو راتاشي، الا مشاو ليا انايا لي ستاسيون او لي بوين ديال الراتاشمون ديالي، دونك بامكاني كندير شوميرمون جديد براتاشمون جديد وتندير الخدمه ديالي. دونك هادو هما بارمي لي كونفينيون لي زانكونفينيون ديال هاد السيستيم اللي هو لوكال. دونك كيف ما شفنا هذا هو الشونجمون دو ريبير. شفنا لو سيستيم دو راتاشمون، لو سيستيم راتاشي اللي هو لومبير مع لو سيستيم لوكال. كنتمنى ان تكونوا فهمتوا. وكيف ديما الا كان شي سؤال ولا شي حاجه دونك راه كاين الجروب ديال الواتساب. وشكرا، السلام عليكم.